بسم الله الرحمن الرحيم. أرحب بطلاب المرحلة الثانية في التجربة السادسة اللي هي تحمل عنوان Second Order Band Stop Filter using RLC. طيب ناخذ theoretical review about the second order band stop filter باستخدام ال RLC. السكند اوردر باند ستوب فلتر يمتلك هاي الدائرة. طلاب ال R ال L ويا C in series والاوتبوت حول اطرافهم، وال R راح تكون مربوطة مع ال V. اذا ال V out راح تكون مربوطة على ال L وال C، وال V in راح تكون مربوطة الى السورس. طيب جد راح يكون الفريكونسي سنتر، ما راح نسميه او الاوبريتنج فريكونسي سنتر فريكونسي او الاوبريتنج فريكونسي لهالدائره. اشتقيناه نظريا وجدناه بانه الاوبريتنج فريكونسي او السنتر فريكونسي راح يساوي لنا 1 على مقسوم على 2 باي تحت الجذر ال سي. طيب ايضا نعرف بانه الجين في حاله اللينير الجين يساوي لنا في اوت على في ان، والفي اوت يساوي لنا اذا الكي في البي، والكي هو يمثل لك الجين اللينير. طيب الكيت اوف فريكونسي شو وقت راح ناخذها؟ عندما يكون ايش قد راح ناخذ الكي هو 1 على جذر 2 يساوي لنا 0.707 اوف جين فيرس فريكونسي كاركترستيك للجين مقابل تردد. طيب الماجنتيود ريسبونس اوف ذا باند ستوب فلتر راح يكون بالشكل هذا. هذا اذا كان طلاب الباندويث كلش عريضة والسنتر فريكونسي مو سلكتيف، يعني مو منتخب بشكل شارب. هذا ممكن يكون هذا فريكونسي سنتر فريكونسي، ممكن هذا يكون سنتر فريكونسي. ليش؟ لأنه عندما يكون شكو شيء قريب على الزيرو راح يكون سنتر فريكونسي. اوكي، فهذا انتخاب السنتر فريكونسي ما راح يكون شارب، ما راح يكون حاد، بينما انا يعوض يعني ينطيك عدة احتمالات. قد يكون هذا شارب، هنا قد يكون شارب. ليش؟ لأنه ملامس للصفر. واضح؟ إذا بالبداية راح يمرر لنا الترددات الواطئة، ومن ثم يفصل هاي المنطقة كلها ستوب باند، ومن ثم يمرر لنا الترددات العالية. هذا هو فكرة الباند ستوب فلتر. يمرر لنا ترددات واطئة ثم يقطع خلال هالفترة بين الاف كات 1 واف كات 2، هاي يقطع ثم يمرر بعد الاف كات 2. اذا هاي الحزمة يسموها الستوب باند، هاي الحزمة يسموها الباس باند، وهاي الحزمة يسموها ايضا الباس باند. طيب شو وقت اختار، شو وقت اعين الكت اوف فريكونسيز؟ تعرفون بانه بالباند ستوب فلتر والباند باس فلتر عندنا 2 كت اوف فريكونسيز، اف كات 1 اف كات 2، او نسميه اف لو واف هاي. وهذا السنتر فريكونسي يسمونه الاوبريتنج فريكونسي او اف نو. طيب اعلى قمه هي طبعا اذا كان لينير هي 1، فواحد نقسمه على جذر 2 يطلع لنا 0.707. هذا 0.707 قاطعه مع الكيرف الاول راح يطلع لنا اف كات 1، ومقاطعه مع الكيرف الثاني يطلع لنا الاف كات 2. اذا عندنا اف كات 1 او اف لو نسميه بالكت اللور كت اوف فريكونسي، والاف كات 2 هو نفس الاف هاي نسميه الهاي فريكونسي او الهاير فريكونسي. الباند بالطلاب ايش راح يساوي لنا؟ اف كات 2 ناقصا اف كات 1، او اف هاي ناقصا اف لو. رمزنا لها باما يكون الباندويث بي دوت دبليو او بيتا، هاي يسموها بالباندويث. والباندويث قلنا مثل ما قلنا هي عبارة عن اف كات 2 ناقصا اف كات 1. اذا هاي وحداتها بيش؟ بالهيرز. ليش؟ لانه الاكسس مالتنا بالهيرز. ممكن بالراديان بير سكند اذا كان الاكسس مالتنا بيش؟ راديان بير سكند. طيب اف كات 1 ايش راح يساوي لنا؟ اذا كان عندنا السنتر فريكونسي اف كات يساوي لنا السنتر فريكونسي ناقصا ايش قد الباندويث مقسوم على 2. هاي ايش قد الباندويث مقسوم على 2، يعني ما طلعنا من عندها هاي الفترة او هذا الجزء اف نوت ناقصا هذا الجزء، اللي هو هذا الجزء يساوي لك باندويث على 2 حصل على اف كات 1. الاف كات 2 شو راح نحصله؟ هذا الاف كات 2 يعني ما معنى السنتر فريكونسي زائدا نصف الباندويث، سنتر فريكونسي زائدا نصف الباندويث.
هذا بالنسبة لللينير. بالنسبة للديسيبل طلاب شو وقت ناخذه عندما يكون الكي دي بي ماينس 3 دي بي، يعني اجي على الكيف هذا تشوف الكي بالدي بي وهذا الفريكونسي، الكي راح يكون ماينس 3 دي بي. نشوف هاي هنا راح تكون نقطة تقاطع الأولى، واحد يعطيك اللو فريكونسي أو كتف فريكونسي 1، والتقاطع مع البيهافير الثاني اما اف هاي اور اف كات 2. إذا بالدي بي أن ناخذ الكت اوف فريكونسيز عندما يكون الكي يساوي لنا ماينس 3 دي بي. طيب نجي على البروسيجر of this experiment. Connect the circuit shown below. Connect this circuit. This circuit is L in series with the C, and the L has value 101.42 milliampere, and the C equal to 1 microfarad, and R equal 254.77 ohm. طيب الاوتبوت connected to voltmeter، نربط الاوتبوت الى الفولتميتر and الانبوت الى الفانكشن جنريتر بي. اذا هاي الدائره راح نشتغل عليها بال analysis of this experiment، بتحليل هاي الدائره اللي هي عباره عن band stop vector. نوضع البي ان، البي ان يساوي لنا 5 ساين اوميجا تي، بي ان 5 ساين اوميجا تي فانكشن جنريتر، بي ان equal 5 ساين اوميجا تي. بعدين مطلوب من عندنا complete the following table، املأ التابل التالي. هذا التابل هو عبارة عن تردد من 0 إلى 900 هرتز ومقابل الفولتي، يعني كل تردد تقرأنا الفولتي، الفولتي نقرأ عن طريق شنو؟ الفولت ميتر. إذا حتى نطبق الخطوة الأولى والخطوة الثانية لازم نذهب إلى الإلكترونيك ورك بنش السوفت وير مالتنا، ثم بعدين نحاول نملي هذا التيبل. هذا هو الإلكترونيك ورك بنش مالتنا طلاب. يحتاج لنا مقاومة قيمتها 205.77 أوم، وكذلك يحتاج لنا كاباسيتر 1 مايكرو، واندكتر 3 يحتاج لنا هو 101.42. طيب أيضا نحتاج عناية إلى كونكتر بالانبوت يمثل لك الاوتبوت، كونكتر بالانبوت وبالاوتبوت. إذا طيب ونستمر بالرابط طلاب. ويحتاج لنا أيضا جراوند. إذا انقطعت الانبوت والاوتبوت محتاجين الفانكشن جنريتر اللي هو البي ان. هذا هو الفانكشن جنريتر نربطه مع الانبوت والوسطي مع الجراوند. محتاجين فولت ميتر،
أغيره من الدي سي إلى الأي سي. في طلاب، إذا أصبح عندنا دائرة كاملة. نقدر نسمي هذا هو بين. هذا هو البي ان، وهذا هو البي اوت. نعم. طيب حاليا ربطنا الدائرة، هذا هو السي وهذا هو ال، هذا هو الار. حاليا ربطنا الدائرة طلاب. كونكتر خلينا دلالة على البي اوت. كونكتر بوينت دلالة على أنه هذا بي 1. طيب نحاول بأنه نجعل الفانكشن جنريتر 5 امبليتيود مالته 5 ساين ويف. طيب الآن اكتملت الدائرة طلاب. نحاول بأنه نلتجئ إلى الخطوة الثالثة. الخطوة الثالثة شو تقول؟ تقول املي لنا الجدول التالي. فبالبداية راح نخلي الفريكونسي ايش قد راح يساوي لنا 0، اللي هو تقريبا راح نعوضه 0.1، لأن 0 ما يتقبل الاي سي، لأنه هو اي سي كأنه ما تحوله إلى دي سي. راح نخليه 0.1 ونشوف ايش قد الفولتية مالته. إذا نخليه 0.1 هرتز ونشوف ايش قد الفولتية راح يقرأ لنا اياها الاوتبوت. الفولتميتر لما يستقر، طبعا المستقر هو المفروض يستقر عندنا قريب عن 5. ليش قريب عن 5؟ لو نروح للشرح نشوف بأنه بالبداية راح يكون أعلى شيء عندك. هذا راح من اللينير، لأنه نشوف أعلى شيء راح يكون موجود عندك. هذا جين طلاب وليس بي اوت. هذا جين، هذا جين بي اوت على بي انبوت، المفروض يساوي لك 1. يعني ما معنى البي اوت حتى يساوي لك هذا 1، ما معناه هو البي انبوت احنا مدخلينه 5. إذا لازم ايش قد البي اوت يكون 5 على 5، يعني الجين يساوي بي اوت على بي ان. بي اوت على بي ان، هذا بي ان 5، لازم يكون البي اوت ايش قد؟ قريب على 5. إذا 5 على 5 يكون 1. إذا نرجع نشوف ايش قد استقر بعد الاوتبوت فولت ميتر او الاوتبوت فولتج راح تكون تتزايد الى ان تصبح قريبة عن 5. الفاليو القيمة الفولت ميتر تستمر بالصعود. هسه وصلنا إلى 3.46. طلاب هنا عندنا استقر الفولت ميتر عند 3.5، اللي هي الفولتية الأعلى شيء موجودة عند 3.5. إذا نجي نشوف الجدول ايش قد عند الصفر اللي هي 0.1 تقريبا 3.5. 3.5 هي أعلى فولتية، معنا 3.5 نقسمها على 5 نطلع ايش قد راح يكون الجين. نورمالايز جين يعني لينير جين. طيب مرة الأخرى نغيرها إلى 100. شوف 100 ايش راح يصير.
عند 100 راح نشوف الفولتية 3.5 يعني تقريبا ثابتة 3.5 ثبتها أيضا 3.5 قريبة طبعا يعني 3.5. حاول نعطي 150 أو 200. عند 200 خفضت الفولتية 3.3 3.3. عند 300 عند 300 راح يكون 2.8 2.8 طيب عند 400 نشوف عند 400 راح تكون 1.6 1.7 تقريبا 1.65 1.7 1.7 1.7 الريزولت مالتنا. عند 500 راح يصير بالملي اللي هي تقريبا قريبة على الصفر يعني تقريبا 100.1 تقريبا راح تكون. عند 500 راح تكون 118 و 119 تقسيم ألف يعني 0.1 يكون 0.1 بالفولت. عند 600 صعدت قيمة الفولتية صعدت قيمة الفولتية إلى 1.6 1.6. طيب عند 700 راح تكون أيضا صعدت إلى 2.4 2.4. وعند 800 راح يكون عندنا 2.8 ضربة إلى مرتبة 20 وحدة. وعند 850 نشوف شو عندنا 850 ناخذ الآن
950 راح تكون 2.9 وعند 900 آخر فولتية عند 900 راح تكون تقريبا 3. إذا 3 فولت. إذا طلاب خلصنا الجدول. نلاحظ من الجدول طلاب، شوف تبدأ الفولتية بأعلى قيمة ومن ثم تنزل إلى أوطى قيمة ثم تصبح 0.1 تقريبا صفر، ومن ثم تبدأ ترتفع إلى أن توصل ترجع إلى على قيمة مالت هي 3 تقريبا. إذا استمرينا ناخذ 950 و1000 تقريبا راح ترجع نفس القيم هاي طلاب. نضيف لنا بيت قراءة أخرى، خلينا نقول 1000 إذا تحبون. عند 1000 جد راح يكون عندنا يعني 1 كيلو. واحد كيلو شوف راح تكون عندنا، شوف سعدت الفولتية 3.1، إذا هنا راح تكون 3.1 سعدت الفولتية. اوكي طلاب، إذا نشوف بأنه الفولتية ببدايتها عندما يكون الفولتيات كل الترددات كلش واطئة في أعلى قمتها، ومن ثم تبدأ تنزل إلى أن توصل أسوأ قمة فيها هي 0.1 أو صفر عند 500، ومن ثم تبدأ ترتفع حتى تمرر لنا الترددات الأخرى. إذا هذا شوف انخفاض إلى أوطى قيمة اللي هي 0.1، ومن ثم ارتفاع مرة ثانية، يبين بأنه تجي تبدي الفولتية بالارتفاع ثم تنخفض، ومن ثم بعدين ترتفع. ما معنى هذا؟ هو باند ستوب فلتر. وبالشكل يبين بأنه هو كل شارب وسلكتيف. يعني تقريبا الجين مالتنا هنا إذا نشوفه بأنه أقل نقطة بي هو شقد أقل نقطة فولتية هو تقريبا يقابل الجين، هو المفروض صفر، بس نشوف هو بالبوينت 1 هو يقابل 500. إذا تقريبا 500 مالتنا هو أوطى جين. ما معنى هو هذا الأوبريتنج فريكونسي، هذا هو الأوبريتنج فريكونسي اللي نحكي عليه، اللي هو بالسنتر فريكونسي. هذا السنتر فريكونسي اللي هو أوطى نقطة. إذا البيهافير مالتنا ما راح يكون بالشكل، راح يكون كل الشهر، بحيث هو يختار لك القيمة السلكتيف جين أو الأوبريتنج جين بشكل مضبوط. واضح؟ طيب نرجع هسه على البروسيجر، نكمل البروسيجر. كملنا هذا التيبل، عرفنا من التيبل بأنه هذا هو باند ستوب فلتر، لأنه يبدي بشكل مرتفع ثم ينخفض ثم بنفس الوقت يرتفع، اللي هو نفس هذا، يبدي مرتفع ثم ينخفض ثم بعدين أيضا يرتفع. إذا هذا هو البيهافير أو الريسبونس of the band stop filter. طيب ننتقل على النقطة 4 و5. قلنا نقدر ندمجهم في آن واحد. ارسم لنا الماجنتيود ريسبونس والفيز ريسبونس إذا كان الجين باللينير جين وباللوج سكيل باستخدام البود بلوتر. إذا نذهب إلى الرسم، نستخرج البود بلوتر. هذا هو البود بلوتر، نحاول نربطه مع الدائرة. هذا هو الانبوت وهذا هو الاوتبوت، نفس النقطة في النار. هذا هو الاوتبوت، ويحتاج لنا جراوند نربطها لهاي النقطة بالانبوت.
هاي نقطة الاوتبوت ايضا تربط البيج. اذا هسه الربط البودي بلوتر نقدر هسه نشيك نشوف كل شارب الفلتر مالتنا شارب كلش، والسلكتيفيتي مالته كلش عالي، والدليل بان الباندويث مالته كلش قليلة. الباندويث نتحكم بيه عن طريق شنو؟ عن طريق المقاومة. اذا هسه المقاومة قليلة بس انطيها قيمة عالية، شوف الباندويث مالته كلش راح يصير عالي. لو تبينون هسه شوف اعطيكم المثال هسه مو بالاوم اعطيها بالكيلو، شوف ايش راح يصير الباندويث كلش عالي. الباندويث مالته كلش عالي. هذا اذا كانت كيلو، بس احنا القيم مالتنا هذا اوم شارب جدا جدا شارب. اوكي طلاب، اذا هذا هو الماجنتيود باللوغاريتميك سكيل، يعني معناها ما 0 دي بي. هذا نرجع الى المثال مالتنا بدون هذا اوم، بس دا اشوفك بانه القيم اللي اختاريناها لهذا الفلتر هو جدا شارب، يعني قاطع جدا حاد. اذا تريد تاخذه عريض بس تغير بالباندويث، يعني الباندويث هنا كلش عريضه، بينما الباندويث بالسؤال مالتنا حتكون كلش قليله. شوف الباندويث كلش قليله وشارب. اوكي، هذا هو اللوج سكيل او الماجنتيود باللوج سكيل. الماجنتيود باللوج سكيل. وعندنا الفيز ايضا، نشوف الفيز مالتنا، نحاول بانه هذا نخليه 135 وهذا ناقص 135. إذا هذا هو الفيز مالتنا. إذا هذا الماجنتيود والفيز طلاب، أحاول أرسمهم باستخدام جرافر، أناليسيس جرافر، أشوفهم بأنه راح يكون بالشكل هذا. هذا هو الفيز، العفو هذا هو الفيز وهذا هو الماجنتيود ريسبونس. الجين بالدي بي، هذا باللينير باللوج سكيل، وهذا هو الفيز. نقدر نسمي هسه احنا نخليه لك اللوغاريتميك سكيل. هذا اللوغاريتميك سكيل مالتنا. اوكي، وهذا ايضا نوضع لللوغاريتميك سكيل. ورقة لوغاريتمية طبعا، هذا مو سكيل عادي، لوغاريتميك سكيل. طيب نقدر نضيف الاسم هذا، لأنه هذا نخليه بالماجنتيود، وهذا راح يكون الفيز، لأنه هسه الخط الأحمر على الفيز، مو معناه راح هنا نكتب لنا فيز ريسبونس. نكتب لك الفيز، هذا هو الفيز ريسبونس. في الفونت مالته تسوي كبير، يدوس على الفونت كل اريد ايش قد 16. اوكي ابلاي. اذا هذا هو الفيز ريسبونس. تريد تسمي هذا، تخلي الكيرسر هذا الاحمر على الجين، دوس هنا جاب الجين. اذا هذا نسميه الماجنتيود ريسبونس. ماجنتيود magnitude response. apply. تريد شوف شو اسمه الفونت مالته 16 من 16 نفس هذا الفونت. اوكي اوكي. هسه هذا هو الماجنتيود ريسبونس وهذا هو الفيز ريسبونس. كل واحد تجيبه على حدة للواقع حتى يكون افضل، او تجيبه اثنينهم بصورة واحدة، فانت مخير. خلينا نجيب كل واحد على حدة، بس تقول له هسه انت الكيرسل على الجين، هذا الكيرسل الاحمر على الجين، وما راح ينقل لك فقط الجين. فتقول له كوبي كوبي، راح يجيب لك الجين فقط.
إذا جاب لنا الجين. طبعا هاي النقطة هي الرابعة 4 and 5. هذا هو الماجنتيود ريسبونس. باقينا شنو هو الفيز ريسبونس أيضا. طبعا الماجنتيود هنا بالدي بي، بعدين باللينير سكيل أيضا. نضغط على الفيز، جاء الكيرسر الأحمر. إذا نقدر هسه نسوي له كوبي، نودي. إذا هذا هو الفيز ريسبونس. هذا إذا كانت شنو هو لينير سكيل. هذا اللينير العفو لوج سكيل، هذا بالدي بي لوج سكيل. مطلوب عندنا أيضا هو اللينير سكيل، هذا باللوج سكيل. إذا راح نجيبه باللينير سكيل أيضا. طيب magnitude هذا هو الشكل مالته. هذا هو اللينير فيز أو الفيز بصورة عامة. هذا هو الماجنتيود. هسه راح نقول له linear scale. هذا راح يولد لنا linear scale. اوكي طلاب، linear scale. إذا راح يكون شارب جدا طلاب، شارب جدا. الفي الكت اوف مالتنا كلش شارب، السنتر فريكونسي كلش شارب. إذا أجي على هذا الجزء اللي هو linear. إذا أصبح مخطط، وأيضا هذا أصبح مخطط لوغاريتمك سكيل. هاي الورقة هي عبارة عن لوغاريتمك سكيل، الرسم مرسوم عليها. أقدر هذا في ريسبونس، وهذا أقدر أسميه أيضا بإيش؟ بالماجنتيود. ريسبونس فونت مالته 16. أوكي أبلاي بعدين في الريسبونس. أيضا أقدر أنقله كيفك أنت مخير. إذا هذا راح ننقل الرسم الأول، كوبي لينير. أوكي وأجيب الفيز أيضا، كوبي إذا هذا طلاب إذا كان لينير جبناه كماجنتيود ريسبونس، وكيف فيز ريسبونس. فيز يبقى نفسه طلاب مع ما يتغير. الماجنتيود أيضا شود يكون نفس الشيء، حتى يكون كت اوف فريكونسي مالتنا 500 أو الأوبريتنج فريكونسي 500 هرتز. هذا هو المطلب
الخامس الرابع والخامس. نجي على المطلب الآخر، المطلب السادس. المطلب السادس يقول لك احسب لنا كت اوف فريكونسي. تقدر تحسب الكت اوف فريكونسي طلاب من هنا مباشرة، أو الأوبريتنج فريكونسي تقريبا يعني 500، يعني خلينا نقول أوطى قيمة في 0.1، هنا مو 0.1 0.18. شقد تنطبنا تردد 446 و64 464 464 464. إذا قدرنا بعد نحصل على أوطى نقطة يعني بشكل واضح. شوف هسه هنا عنده 0.3 0.11 و400. هذا اقتربنا من 0.25، بس هي أوطى نقطة هي كانت تجد 464. إذا هنا راح يكون الإف كات أو إف نوت راح يساوي لنا 464 هرتز. طيب مش مطلوب بعد بالنقطة السادسة العفو، يريد أيضا الفيرست كات اوف فريكونسي والسكند كات اوف فريكونسي ويريد الباندويث. طيب فيرست كات اوف فريكونسي طلاب نجي نشوف باللينير، نروح على 0.707 إلى لينير. هذا أقرب شيء لنا، من وراها راح يقل أكثر. إذا إيش قد التردد تقريبا نقول 320 إف كات 1 اللي هو 0.707، راح يصير إيش قد؟ هنا عندنا 0.739. يعني بعد ما ناخذ أكثر من هاللود هذا. خلينا نشوف هنا عندنا الجرافر ايش راح يوفر لنا هنا. ندخل الكرسلات ونشوف قد حتى هنا تردد ياهو الأقرب للحقيقة ناخذه. نشوف هذا الأول، نشوف نراقب الإكس والواي. الإكس الواي لازم يكون ايش قد هنا عندنا 707، الواي او 707. هذا تقريبا قريب على 707، قريب جدا. ليش؟ لأنه 692 ملي تقسيم ألف يعني تقريبا 0.69، يعني تقريبا 7. خلينا نشوف نقدر نوصل أكثر أقل من هذا. سفن 4 هذا وايا سفن 4، يعني هنا فرق كلش قليل. إذا هذا أقرب شيء إنه هو قد راح يصير 340 يعني 339 اف كات 1 339 اف كات اف سي 1 راح يساوي لنا 339 هرتز. طيب اف كات 2 شو راح يساوي لنا؟ نرجع للرسم نشوف هذا الكيرسر اختصاص الاف كات 2 اللي هو راح يساوي لنا x2 وy2. لازم الاكس
الواي 2 هو هم أيضا 0.7. نحاول نخليه. شوف هذا الواي 2 قرب ال 0.7 ايش راح يكون. مو على الواي 2 لازم يكون 0.7 أو 7. راح نشوف هنا راح يكون 7.4. 7.4 ده هو أقل شوي من عنده. إذا قدرنا نحصل أقل من هذا 7.5. يعني هاي أعلى يمكن 7 أو 7 هواي يعني راح نحصل 7 أو 0.74 هنايا. إذا حصلت القيمة شوية قريبة هاي 0.66 هواي بعيدة. 0.74. خلينا نشوف بالبودي بلوتر شو راح نحصل. هنايا 0.707 يعني هاي 0. تقريبا 6. هاي تقريبا قريبة عليها. هي 0.74. 0.748 اللي هو 700. 0.704 هذا هو 0.748 أو 9. راح يعطيني فريكونسي 774. 774 هذا أقرب قيمة إلى طلاب. ما نقدر نحصل لأنه السكيل مالتنا كلش كبير والباندويث كلش ضيقة يعني شارب. الفلتر مالتنا شارب. إذا 774. 774 هرتز. واضح؟ طيب هسه نستخرج الباندويث. الباندويث احنا عندنا حسابات نقدر نطلعها مباشرة من الحسابات مالتنا. الباندويث هي اف سي 1 الكت اوف فريكونسي الأول ناقص الثاني ناقص الأول. إذا الباندويث راح تساوي 700 ناقص 300 وتساوي هتساوي لنا إذا النتيجة طلاب راح تكون نتيجة الباندويث راح تكون 435 هرتز. طيب نستمر بالبروسيجر. find the phase value at frequencies operating frequency عند ال F0 وال F-cut 1 and F-cut 2. طيب عندي 300 ال F0 اللي هو قلنا احنا ايش قد راح يساوي من ال F0. نشوف ال F0 ايش قد سجلناه. عندي ال 464 ايش قد راح يكون الفيز. إذا 7 الفيز عند ال 464 فيز عند ال 464 ايش قد راح يكون عندنا هنا الفيز.
هذا 63 ما أعتقد أكو 64 يعني قريبة، راح يكون 56.67 56.67 56.67 إذن 56. هذا هو الفيز الأول عند الأوبريتنج فريكونسي. عندك اف كات 1 اللي هو عنده 393. نشوف 393 اللي راح يكون 339 يعني أقرب بين 49 سالب 49 و 41 تقريبا نقول 45 نهاية 360 تقريبا ونهاية 319 نقول بيناتهم تقريبا قدر تقدير طلابي يعني تقريبا سالب 45. راح يكون يعني ما في مجال نقدر نشوف هذا ما يطلع هنا. نشوف الفيز كيرسر هذا الأولاني عند 339. شوف الفيز ايش قد 339 نعم 339 طالع الفيز ايش قد سالب 45 سالب 45. إذا عدة 339 راح يكون سالب 45 سالب 5. طيب عند ال F كات 2 هذا راح يقيس ال F كات 2 نشوف كيف راح نعطينا اياه. عند ال F كات 2 774 عند ال X 774 774. هذا هو الإكس اللي هو الإكس يمثل لك التردد 700 إكس 2 من هذا الكرسر الثاني إكس 2 774. شوف المقابل الفيز ايش قد راح يكون 41.5. إذا هذا راح يكون 41.5. هذا بالنسبة للثمانية السبعة. إذا بروسيجر 8 ايش راح تكون؟ ثمانية حسبنا الاوتبوت عندما يكون الاف نوت والاف سي 1 and الاف سي 2. يعني عند تقريبا قلنا 674 وعندما قلنا 393 وعندما 774. إذا عندما يكون الاف نوت 464 1464 393 339 و 774. إذا نجي نعوض 464 464. شوف ايش قد الفولت راح تكون.
هاي 464 مثل ما ثبتناه هو الاف نوت. نشوف ايش راح يكون ايش راح يكون الفولتية. راح تكون كلش قليلة طلاب، 535.5 ملي فولت. 535.5 ملي فولت. اوكي، طيب نجي على الاف كات 1. اف كات 1 ايش قد؟ 393. نجي نشوف عندي 393 ايش راح يكون، 39 عفوا. تسعة وثلاثين ايش راح يكون هنا؟ تقريبا 2.5 2.5 فولت. وعند 774 774 راح نشوف فولتية 2.7 طبعا طلاب هاي كلها تقريبية قريبة على الأرقام هاي. 2.7. ننتقل إلى النقطة 9. ايش راح تكون؟ احسب لنا الفي اوت والجين بالدي بي عندما يكون الفيز ايش قد؟ عندما يكون الفريكونسي 250 و 850. 250 و 850. احسب لنا الفي اوت، واحسب لنا الكي بالدي بي، واحسب لنا الفيز فاليو. إذا راح نبدي على 850، قريبين احنا من على 850. راح نشوف الفولتيج قد راح تقرأ عندنا 2.9 إلى 850. راح تقرأ لك الفولتية 2.9 فولت. والفيز نشوف ايش قد راح يقرأ لنا. هاي الفولتية روح على الفيز. فيز شوف ايش راح يقرأ لنا الفيز. عندنا 800 850. يعني تقريبا عندنا 820. يعني بين ال 500 825 و 375. خلينا نقول إذا بالنص بيناتهم بين 34 وبين 37. 34 37 تقريبا 35. نقول 35 الفيز مالتنا راح يكون 850. ويريد ايش قد الماجنتيود بالدي بي. الماجنتيود بالدي بي. هنا نشوف الماجنتيود بالدي بي.
بالدي بي ريدها عندي 800 70 يعني تقريبا بين الناقص 2 دي بي وناقص 1.8 دي بي، خلينا نقول ناقص 1.9. إذا راح يكون عندك ناقصا 1.9 دي بي. هذا بالنسبة لل 800 طلاب. هاي 800. هذا التردد الثاني. نجي على التردد الأول. أول شيء راح يكون التردد المفروض 250. طبعا 250 800 طلعناه، هذا 250 250. ايش قد راح يكون؟ راح يكون الماجنتيود مالتنا الفولتية 3.1 3.1. إذا 3.1 فولت. نشوف الجيم بالدي بي. إذا الجيم بالدي بي جيد راح يكون عند 250. يعني بين ناقص 1.2 وبين الواحد، إذا ناقص 1.1. إذا ماينس 1.1 والفيز ايش راح يساوي لنا هنا؟ الفيز بين راح يكون بين 27 وبين 29. خلينا نقول 28 سالب 28 سالب 28. كيف طلع؟ إذا هذا التردد الأول طلاب، وهذا التردد الثاني. يعني هذا عند 250 هالقراءات، عند 250 هالقراءات. كوبي أو كات، خليها هنا نست. إذا طلاب هذا هو الأمبليتيود عند 250 راح يكون 3.1، عند 850 2.9. الجين بالدي بي عند 250 ناقصا 1.1، عندما يكون 850 ناقصا 1.9 دي بي. هاي دي بي عفوا، دي بي. اوكي. وعند الفيز عند 250 ناقص 28، بينما الفيز عند 850 35. طيب نشوف النقطة الأخيرة من البروسيجر يا طلاب. نشوف كومبير بين، لازم نحسب هاي المعادلة القيم نظريا ونقارنها مع العملية. شلون نحسبها عمليا نظريا؟ شوف هاي المعادلات موجودة هنا. عندنا اف نوت راح نقدر نحسبه من هنا. ال سي عندنا موجود، نحسب الاف نوت. حسبنا الاف نوت، الباندويث
اللي هي ايش راح تساوي نظريا؟ لازم تكون الباندويث تساوي لك R over L. الباندويث هي R over L. بما انه انت تريد بالهرس R over L R over 2 باي L. هاي اخذناها بين بالنظري. الباندويث هي ايش راح تساوي لك؟ الباندويث هو ال R over 2 باي L over يعني على 2 باي L. ال R على 2 باي L. حسبنا الباندويث. اذا اف كات 1 اقدر احسبه نظريا من هنا. هذا عندي حسبته نظريا، هذا حسبته نظريا. اذا هذا اقدر احسبه، واف 2 ايضا اقدر احسبه. طيب طلاب، نأتي إلى الجزء الاكسرسايز. عيد النقاط التالية طلاب. إذا كانت عندك السي 1 مايكرو فاراد والال 100 ملي هنري والار 260، شوف النتائج ايش راح يصير عندك. ختاما طلاب، أتمنى لكم حسن الاستفادة وحسن الاستماع إن شاء الله. إن شاء الله تجربة ولو طولنا بها، بس هي حتى شرحت لكم إياها بأدق التفاصيل حتى تفهموها. ألتقي وياكم إن شاء الله بتجارب أخرى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.